هل تصورتم الموقف عباد الله؟ تنشق السماء كالأبواب العظيمة وينزل الملائكة متتابعين لفصل القضاء. هل تصورتم المنظر أحبتي؟ والعبد يتمنى أن يذهب به من طول الوقوف ولو إلى النار فيستريح من هول المقام. قال رسول الله صلى الله عليه وآله: إن الرجل ليلجمه العرق إلجاما يوم القيامة فيقول: يا رب أرحني ولو إلى النار، يا رب أرحني ولو إلى النار، يا رب أرحني ولو إلى النار. يا رب أرحني ولو إلى النار. اللهم لا تجعل هذا نداءنا في العرصات، اللهم لا تجعل هذا